لو جالك واحد وقال لك أنا محتاج إعانة، قل له صلي، أكثر من الصلاة. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. لو جالك واحد وقال لك، أو بعض الناس يكتب على الفيسبوك كده يقول لك ما فيش خبر حلو كده، مفيش حد كده يقول لنا أي بشرة كده. عايز تسمع بشرة وعايز ربنا يبشرك ببشرة حلوة، ما تسيبش القبلة، افضل صلي. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي فين؟ في المحراب أن الله يبشرك. شوف لما وقف يصلي في المحراب الله عز وجل بشره. بعض الناس لما يقول لك كده يقول لك أنا يعني تركيبتي مش مستحملة أن أنا أسمع خبر وحش. أول ما بسمع خبر وحش ممكن أفقد الوعي، ممكن أعمل أي حاجة مخالفة للشرع، ممكن أصوت، ممكن أصرخ، ممكن أقول حاجات تغضب ربي عليا، بيصيبني الهلع والفزع. ده نقول له إيه؟ قل له أكثر من الصلاة. مش ربنا قال كده؟ إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا مين؟ إلا المصلين. اللي هم بيعملوا إيه يا رب؟ الذين هم على صلاتهم دائمون. مش صلاة واثنين وثلاثة، لا، صلي دائما. تبقى في الأوقات العصيبة راسخا مطمئن القلب هادئ النفس منشرح الصدر. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من هؤلاء.